عذبت بنت النبي هاي زينب
علي حار الحمد والله ما قصر نعرفه خاض بحر من الدمع قطعة وجفوفة بفاضل دون موجة فاطمة دون موجة فاطمة من وقع زينب سبوها وعلى هزيل وتكلمه وعلى هزيل وتكلمه ليش يا راعي العلم انسبي وقلبي انهضم انسبي وقلبي انهضم هاي زينب ليش يا راعي العلم انسبي وقلبي انهضم انسبي وقلبي انهضم هاي زينب يا درويش دبي عذبت بنت النبي عذبت بنت النبي هاي زينب يا درويش دبي عذبت بنت النبي عذبت بنت النبي هاي زينب كانت بعزة أميرة قطعة دروب السبي قطعة دروب السبي من عقب عباس أخوها يحدي بيها الأجنبي يحدي بيها الأجنبي تشقفي الصوت بإيدينا لو ضرب الناصبي لو ضرب الناصبي تنسبي ومعروفة أمها فاطمة وجدها النبي فاطمة وجدها النبي لا أخو لا من ولي بس عليل وما بتلي بس عليل وما بتلي هاي زينب لا أخو لا من ولي بس عليل وما بتلي بس عليل وما بتلي هاي زينب يا درب السبي يا درب السبي عذبت بنت النبي عذبت بنت النبي عذبت بنت النبي هاي زينب يا درب السبي عذبت بنت النبي عذبت بنت النبي على رمح وياها يمشي راس اخوها المذبح على رمح وياها يمشي راس اخوها المذبح ينزف العباس راسه غطى بدموم الرمح غطى بدموم الرمح يعني يا زينب يقلها اني لاجلك من جرح اني لاجلك من جرح عذر خوتك يا العقيله خويا يا القلب يجسم خويا يا القلب يجسم صبري عن صاري وجره يا وديعه حيدره يا وديعه حيدره هاي زينب يا درب السبي عذبت بنت النبي عذبت بنت النبي هاي زينب عذبوها وهي زينب بالعفاف محجبة تنظري لراس الكفلها من هضامة عاتبة من هضامة عاتبة هيك يا عباس تقبل بنت ابوك مسلبة بنت ابوك مسلبة يا خادم الحسين ذرية الزهراء سيد زيد الفحام عذبوها وهي زينب بالعفاف محجبة تنظر لراس
وكفلها من هضامها تعاتبه هيك يا عباس تقبل بنت ابوك مسلمه بنت ابوك مسلمه انا مثل الزهره امي بالشرف والمرتبه بالشرف والمرتبه تالي مجدوفه بحبل ريت ميته ولا اضل ريت ميت ولا أضل هاي زينة هاي درب السبي عذبت بنت النبي عذبت بنت النبي هاي زينة صح آه يا درب السبي آه يا درب السبي عذبت بنت النبي عذبت بنت النبي شقنا المانع عوف يا حسين يا عشقنا المانع عوف يا حسين عمي عين الما يشوف يا حسين عمي عين الما يشوف يا عشقنا المانع عوف يا عشقنا المانع عوف يا حسين عمي عين الما تشوف عمي عين الما تشوف انا شيعي وهذا صوت وراية الحق رايتي بالدهر هاي الخدامة بيها اكتب عزتي بيها اكتب عزتي يسرح بحدار الدم وغيرة لطف غيرتي غيرة لطف غيرتي ما اعوف اهل الكرام منك اخذ هبتي منك اخذ هبتي للحشر قبرك نطوف يا حسين علي عين الما تشوف يا حسين علي عين الما يشوف يا علي عين الما يشوف هذا دربي وما اعوف وخلي عاندني الزمن صرختي بوجه الاعادي يا علي يا ذا الحسن يا علي يا ذا الحسن زمن صرختي بوجه الأعادي يا علي يا ذا الحسن يا علي يا ذا الحسن ساعة الأند من سهرة تطفني ران الفتن تطفني ران الفتن وبعشق عترة محمد أنا فصلت الجفان أنا فصلت الجفان اسمك نردت الحروف يا حسين اسمك نردت الحروف يا حسين عمي عين الما يشوف يا حسين عمي عين الما يشوف يا حسين خلت لوم أهل الملام وخلت عادين البشر عندي صوت حسين ثور ومعركة وسيف ونحار معركة وسيف ونحار هي معروفة للنهاية الدمعة للسيفين تنصر دمعة للسيفين تنصر واللي يموت من أجل دينا يترك بموت الأثار يترك بموت الأثار جرح هجرك ما نعوف يا حسين جرح هجرك ما نعوف يا حسين علي عين الما تشوف يا حسين علي عين الما تشوف يا حسين يا عشق المانع عوف يا حسين يا عشق المانع عوف يا حسين علي عين الما يشوف يا حسين علي عين الما يشوف إيه أنا مذهبي رفض من حسين علي الخفاجي مذهبي بدم اشتريته وما أعوف المذهبي ما أعوف المذهبي رافضي وقلبي تشوف ذايب بحب النبي ذايب بحب النبي إيه قسم لسحرة وضلعها والعفاف الزينبي قسم بالحب
فرسان زينب من مشت درب السبي من مشت درب السبي ثور عباس بتشوفوا ويا حسين ثور عباس بتشوفوا ويا حسين عمي يا عين الما يشوف ويا حسين عمي يا عين الما يشوف ويا حسين يا رافض وغير براس كاتب بدم العهد انا من يوم الولادة شوقي ويا الولد شوقي ويا احلى من الشهد حبك احلى من الشهد ابقى اشتاق لصورك اكثر واكثر بعد اكثر واكثر بعد قبر يحيي بضيوف يا حسين قبرك يحيي بضيوف يا حسين عم يا عين الما يشوف يا حسين عم يا عين الدعاء هذا مولاي عم يا عين الما يشوف اي انا بس حذر امامي وخلي يصير اللي يصير انا بس حذر امامي وخلي يصير اللي يصير صحت ضد العاندوني بس علي يبقى الامير بس علي وصحت ضد العاندوني بس علي يبقى الامير بس علي لا حياة بلا ضمير للنبي الهادي بزمانه أول وآخر نصير أول وآخر نصير مرقدك عشنا بطيوفة يا حسين مرقدك عشنا بطيوفة يا حسين عم يا عين ما يشوفه يا حسين إلهنا وسيدنا ومولانا تقبل منا هذا القليل بأحسن قبول يا الله اللهم بما بالحوائج أبي الفضل العباس اقضي حوائجنا لا سيما من أوصانا بالدعاء يا الله اللهم نقسم عليك بمريض كربلاء زين العابدين أن تشافي وتعافي جميع المرضى لا سيما المنظورين يا الله اللهم نقسم عليك بغربة زينب أن تعجل بفرج مولانا صاحب العصر والزمان وأن تجعلنا من أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى برحمتك يا أرحم الراحمين ولا أرواح موتانا وموتى المشاركين لا سيما مؤسسي هذا المجلس الشريف نهدي جميعا ثواب الفاتحة مع الصلوات اللهم صل على محمد